أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تشهد التحيات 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 لله والصلوات لله والصلوات لله والصلوات والطيبات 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 السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته أيها النبي ورحمة الله وبركاته أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن وأشهد أن محمدا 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 عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله